هلا عمي، هلا لو كل الهلا. وبيك اكثر، شو ادري بيها من ورا خشمك. ايش تبي عمي؟ ما خليش تحية. انت عمي الصراحة ايش رايدة؟ شو كل يوم وانا ثلاثة وجيتيني وجيت لبنتك وخربتي علي ورحتي، ايش تبي؟ سلامات، امي ما جاي تخربني، امي جاي تشوف بنتها، توصي بنتها، تدير بالها على بيت بنتها. جا هاي امي. على كيفك عيني، لا تاكليني وشربيني. عمي الصراحة انا ما مرتاح لك حيل، وكل ما تجين تخربين علي مديحه. هسه قولي لي ايش رايده جايتني انت من الصبح؟ ما رايده شيء، بس جبت مصيرف العزيزة قلبي لرويحتي بنت مدوحه. اهلا وسهلا عمي، حياك الله. اذا بيها مصيرف كل يوم يا تعاي، كل يوم يا الصبح تعاي. والله خليك على راسي. ها يعني لين بيها مصيرف كيفت على جية عمتك، واذا جاية عالشوف ما تكيف. الله يطيح حظك وحظ امثالك اللي يهش تفكيرهم. شوف عطية، مو كل العمات سوا، اكو بيها تدور على ستر بتها، واكو بيها تدور على خراب بتها، وانا تدري بيه ما اريد اضر بتي واضرك. حبك يمه. انا هم احبك. تعال تفضلي يمه. تفضلي.